حتى دابا كتشوف بارتي جديده من لوبتيك جيومتريك. هادي تكون بارتي 8 وغتكون ديرنيير بارتي اللي نشوف فيها الميغوار سفيريك. الوغ هادو دي بروبريتي ضروري خصنا نعرفهم على الميغوار سفيريك باش نقدروا نخرجوا لي زيكزارسيس. المهم غنسالي هاد البارتي ديال الكور ديال الميغوار سفيريك، وقررت انني غندوز ندير واحد التمارين على الميغوار سفيريك حيت كيتحطوا بزاف د ليكزام، وعاد غنكمل لي لونتيمانس. دونك ما بقاش لنا بزاف في الكور، بقالنا غير شويه، غنصبروا غنكملوا الكور مزيان ان شاء الله. الوغ اول حاجه غنشوفوا هي الفوايي. في الفيديو اللي فات هضرنا على الفوايي ولكن ما تعمقناش فيه بزاف، ما شفناش لي غولاسيون ديالو. الفوايي اللي خصكم تعرفوا هو انه كيكون ما بين اس و سي. الوغ كل فوايي ايتيغال اس سي سور 2، دونك كيكون في الميليو ديال اس سي. قلنا باللي النوسيون ديالنا كتقول اف ايتيغال اس اف، اس اف ايتيغال اس سي sur 2، اي اس سي sur 2 دونك كاين في الميليو ايتيغال ار sur 2. كما قلنا انه هنايا من اس ل سي هذا هو الغايون هذا هو الغايون ديال الميغوار سفيريك. الوغ داكشي كنقولوا ار sur 2 حيت هو ميم سي راه هو اس سي. الوغ النوسيون هنا كتقول، الوغ بروبريتي هنا كتقول انه لو فوايي اف اي ريال سي لو ميغوار اي كونكاف. شنو ما يقصدوا هنايا؟ انه اف كتكون ريال فاش كيكون عندنا ميغوار سفيريك كونكاف. شنو قلنا قبل في الفيديو اللي فات؟ انه باش كنعرفوا ان الميغوار كونكاف سي ار سي ار اي نيجاتيف. الوغ هي اس سي نيجاتيف. علاش كنقولوا اس سي نيجاتيف؟ حيت عندنا حنا السهم الموجب لهاد الجي و اس سي لهاد الجي غاديه. الوغ هذا نيجاتيف، كنقولوا الا كانت اس سي ايتيغال ار نيجاتيف الوغ لا ميغوار اي كونكاف. هادشي علاش قلنا لو فوي اف اي ريال سي لو ميغوار اي كونكاف. حيت علاش؟ عندنا اف ايتيغال اس اف ايتيغال اس سي، اس سي غنلقاوها نيجاتيف، دونك غنلقاو هاد الفالور ديال اس سي سور 2 اي ار سور 2 نيجاتيف. سي بور سولا غتكون كونكاف فاش كتكون اف ريال. كنتمنى تكونوا فهمتوني، حيت الا كانت من هاد الجي راها ريال. ندوزو للبروبريتي الثانيه، هو العكس ديال البروبريتي الاولى. قال لك لو فوايي اف اي فيرتويال سي لو ميغوار اي كونفكس. قال لك اف كتكون واحد قال لك اف كتكون فيرتويال سي لو ميغوار اي كونفكس. قلنا الكونفكس وقاش كتكون كونفكس؟ الا كانت عندنا اس سي ايتيغال ار بوزيتيف. الوغ حنا عندنا السهم الموجب لهاد الشيء اس سي لهاد الشيء، الوغ هاد اس سي غتكون بوزيتيف، المنحة ديالها بوزيتيف لهاد الشيء، الوغ كو ار موجبة. دونك هنايا تكون عندنا لا فالور ديال اس سي سيغ 2 ايتيغال ار سيغ 2 بوزيتيف، الوغ غتكون اف فيرتويال. هادي هو ملخص ديال الفوايي. هادشي خصنا نعرفو على الفوايي، خصنا نحفظو هاد العلاقة مزيان باش غنستعملوها في ليزيكسيرسيس وفي ليكزام. غندوزو دابا لا فيرجونس. تاني حاجه غنشوفو هي لا فيرجونس. هي واحد نوسيون اللي ساهله، كتقول بلي لا فيرجونس ايتيغال 1 سور اف. الوغ لا فيرجونس ايتيغال واحد على فوايي. هاد لا فيرجونس هادي نقدروا نخرجوا منها عاوتاني كونكاف و كونفكس، حيت في ليكزيرسيس راه كيستعملوا هاد اللعيبات هادو. كيعطيك لا فيرجونس نيجاتيف كيقول لك دونك غتستنتج ليا واش كونكاف ولا كونفكس الميغوار. الوغ الا كانت في فيرجونس نيجاتيف خصنا نعرفوا بلي لا ميغوار اي كونكاف، حيت قلنا كو f est égal sf est égal sc sur 2 est égal r sur 2. sc عندنا نيجاتيف، الوغ المقلوب ديالها تا هو غيكون نيجاتيف، دونك لا فيرجونس الا كانت نيجاتيف راه الميغوار كونكاف. لا فيرجونس الا كانت بوزيتيف راه الميغوار كونفكس بطبيعة الحال. الوغ دابا نمروا واحد الحاجه اللي مهمه، هي لاغرونديسمون اوميغا. اوميغا العلاقه اللي كيعطيونا انه اوميغا ايتيغال ا بريم بي بريم، اللي هي ليماج ديال واحد لوبجي ا بي. الوغ ا بي ا بريم ا بي بريم بار سور ا بي بار عفوا ايتيغال ناقص اس ا بريم على اس ا ايتيغال سي ا بريم على سي ا. شنو هنايا غنشوفو؟ بروبريتي اللي كتقول si oméga est supérieur à 0, l'image est du même sens que l'objet. شنو بغا يقصدو؟ اوميغا الا كانت موجبه غتكون عندنا الايماج والوبجي عندهم نفس المنحى، اي انه ا بي هي لوبجي كانت طالعه بحال هكا من هنا من ا ل بي، غتكون حتى الايماج طالعه هكا ا
بريم بي بريم، ما غاديش يكون العكس لهاد الجهه هذا. الوغ هنايا نشوف واحد المثال، قال لك هنايا غنشوفو ناخدو هذا هو اوبجي ا بي. تعلمنا في الفيديو اللي فات كيفاش نعرفو نديرو لي دو لين باش نحدو ليماج. الوغ اللي مازال ما جاوش يشوف الفيديو اللي فات، هنايا ا بي قلنا اول خط كندوزو هو اللي كيكون بيربونديكولير على لا ميغوار و ميم طون باراليل على لاكس اوبتيك، كيدوز من اف ها هو تقريبي، و تاني خط اللي كيدوز هو اللي كيدوز من ا بي سور سي هكا. الوغ هذا هي l'image A prime B prime. هنا لقينا que l'image est de même sens que l'objet. ها هو l'objet عنده نفس السونس ديال الإيماج. الوغ هنايا غنقولو بلي أوميغا كبر من زيرو. تاني بروبريتي هي العكس الأولى، قالك سي أوميغا إي نيجاتيف الوغ ليماج إي رونفيرسي. شنو بيقصدو برونفيرسي؟ أنه إلا كان لوبجي هكا طالع أ بي غيكون ليماج هابطة هكا ا بريم بي بريم من التحت. هنايا غنشوفو ليكزومبل ديالها. هنايا عندنا ا بي غيدوز اول خط على سي كما قلنا هكا، تاني خط غيضرب في الميغوار على هاد الشكل هذا وغيدوز على اف هكا. دونك هادي هي ليماج ديالنا ا بريم بي بريم كما كنشوفو هنا رونفيرسي. الوغ هذا طالع للفوق وهذا هابط للتحت. هنا الغولاسيون شنو عطاونا؟ ا بريم بي بريم سور ا بي. الوغ هنايا خصنا نعرفو علاش هاد البروبريتي هادو عطاوهم لينا، عرفو منين جاو. هنايا عندنا سيدي اوميغا يتيغال ا بريم بي بريم سور ا بي. الوغ ليماج سور ا بي اللي هي لوبجي. هنايا في هاد المثال هذا عندنا ليماج طالعه للفوق و لوبجي عفوا هنا عندنا ايماج طالعه للفوق الاوبجي تا هو طالع للفوق. الوغ غيكون عندهم هذا موجب وهذا موجب، حيت علاش هذا السلم ديالنا اللي كيعطيونا هكا كيكون هنا بلس وهنا بلس، اللي طالع للفوق راه بلس اللي غادي يكا بلس. الوغ هذا موجب وهذا موجب، الوغ موجب على موجب يعطينا واحد الفالور موجبه. الوغ ديما غتكون اوميغا موجبه الا كان لوبجي و ليماج في ميم سونس. هنا بروبريتي الثانيه شنو عطاونا؟ كو A B que A prime B prime sur A B. هنا عندنا هابطة لتحت نيجاتيف الفالور ديالها وهذا طالع للفوق بوزيتيف. حاجة نيجاتيف على حاجة بوزيتيف غتعطينا فالور نيجاتيف. سي بور سولا كنلقاو كو أوميغا صغر من زيرو اي ليماج غونفيرسي. هنا ليماج عندنا غونفيرسي. هنا شنو كيعطينا عاوتاني؟ ناقص اس ا بريم على اس ا. هنايا اس ا بريم على اس ا. علاش؟ حيت هنايا ضروري لنا الناقص، حيت هنايا اس ا فالور موجبه على اس ا بريم لهاد الجي فالور نيجاتيف غيتلاقى مع الناقص غيعطينا فالور بوزيتيف. ميم شوز على اس ا بريم على اس ا. هنا البروبريتي الثانيه عندنا اس ا بريم على اس ا، هادو بجوجهم فواحد الاتجاه لي نيجاتيف حيت هنا بوزيتيف لهاد الجي. الوغ النيجاتيف اس ا بريم على النيجاتيف اس ا يعطينا واحد الفالور بوزيتيف، وغندخلو هاد الناقص هذا غتكون عندنا فالور نيجاتيف في الاخير. هنا علاش قلنا كو سي اوميغا اي نيجاتيف ليماج اي رونفيرسي. حيت ديما فاش كتكون عندنا الايماج غونفيرسي كيكونوا في هذا الاتجاه هذا غاديين بجوج. سمحوا لي الا كنت كنزرب بزاف في هذا الفيديو هذا، غير هو بغيت نوريكم لي غولاسيون بزربه حيت راه ندخلوا ليكزيرسيس وغنطبقوهم وغتفهموهم مزيان. غير ما بغيتش نكثر في الكور في هذا البارتي هذا حيت هي ماشي شي حاجه اللي زعما غير خصها تحفظ هذه العلاقه وهذه العلاقه هذا وهذه العلاقه وغنطبقوهم في ليكزيرسيس وغادي يكون باين لكم مزيان. ما غنقول لكم غير تهلاو في راسكم والتوفيق في الفيديو الجاي.